السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ كيف صحة؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم يحمينا يسعدكم يسعدنا. قولوا آمين. فرجعنا لكم حلقة جديدة مشان هلا أرجيكم شلون تساووا خبز بالبيت، ولا أطيب منه ولا أحلى منه بأقل من ساعتين. بده يعجبكم وتاكلوا أصابعكم وراه وتبطلوا تشتروا الخبز من برا. ما عصبي تشتروا الخبز من برا، كل هذا بصير بالبيت ولا أحلى منه بأقل من ساعتين. تصوروا، تخيلوا معي، أقل من ساعتين مو معقول. فشنا نساوي؟ عندكم ماكينه بصير، ما عندكم ماكينه تبع العجن بصير. فهلا هي شو بنساوي؟ عندنا احنا 500 جرام طحين، بنساوي بنص هيك مثل جرة، شايفين شلون؟ بنحط معلقه سكر، معلقه خميره سريعه، و300 مللتر مي. 300 مللتر مي، شوي شوي بنحطها بالنص ونتركها شويه لحتى تفور الخميره شي 5 دقايق. هي مي فاتره، وتحركوها شوي بشكل المعلقه مشان يدوب السكر مع الخميره والمي. مثل ما شايفين بابقيت الخميره. هلا بنحرك شوي بالمعلقه، هي عندي معلقه خشب مع الميات. بعدين بدنا نشتغل بايدينا، بنبل ايدينا بشويه مي مشان ما تلزق العجينه على ايدينا كتير. بنحط معلقه صغيره ملح، معلقتين كبار زيت. تموا هيك عم تعجنوا لشي 8 دقايق. بنعجنها أحلاها طريقة كتير. اللهم صل على النبي. بنتمك بنساوي فيها بعد 8 دقايق. بنبخر شوية زيت، بنحطها بزبدية إلى غطا، بنتركها مكان دافي لحتى تنفوش. تاكلوا أحلى خبز. من تحديات أو مالك تدعونا. شايفين شلون صارت لزجة؟ عم تلزق شوي بس إيدي مثل ما قلت لكم شوي شوي بلا إذا بدي. هلا بوشنا أي زيت، ندهن زبدية، نحط فيها العجينة. شايفين شلون طلعت محلاها؟ هلا نغطيها بمكان دافي حتى تتضاعف حجمها. هلا عندنا صينية مدورة، الفرن حميناه على 350 فرنهايت، يعني 185 مئوية. لك شلون نفشت العجينة، اللهم صل على النبي. شوفوا العجينة شلون نفشت. هلا بخ الصينية بزيت أو زبدة، حط ورق تبع الفرن جواتها، ندهن الجوانب كمان عشان ما يلزق الخبز. هلا هاد الخبز العجينة ننزلها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا سلام. بوس أصابعنا بنبلها بشوية حليب، نفردها على دون ما داير الصينية. هلا بفرشاية ندهن الخبز حليب، وبروس أصابعنا. شوف شو بساوي، بكبس بساوي خطوط عشان كل شقفة تطلع بشقفتها. شايفين شلون بكبس عليها؟ هلا بدوره بساوي نفس الشي كمان.
حط سمسم اللي بده سمسم على الوش، حبة بركة اللي بحب. هلا وشنا على الفرن بأحلى خبز، أخذ معنا أقل من ساعتين. ما في داعي تشتري خبز بعد اليوم، كله بالبيت. اللهم صل على النبي. طلعناه من الفرن، شايفين كم أحلاه؟ هي طلعناه، حطه هون، شايفين شلون طري؟ ناخذ شقفة منه، هيك ما أحلاه. هيك وشوفوا، لا خبز بعد اليوم من خارج البيت، كله لازم نساويه جوات البيت. هلا هاد مع جبنة، مع زيت زعتر، مع زيتون، مع لبنة، يا سلام ويا سلام، مع مسبحة، مع حمص، مع فول، هيك ما أحلاه. الله يديم نعمه. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعت لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.